سنة سعيدة وكل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله تكون بالخير وبالتوفيق وبالحب وبالاحترام وبالنية الصادقة كما قال الركراكي، نوصلوا بزاف الحوايج. بهذه المناسبة أنا كنوجه التحية وكنوجه الحب للجمهور الكريم والشعب المغربي، كنقول لهم سنة سعيدة وكل عام وأنتم بألف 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 خير، وإن شاء الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة والرزق والنجاح لوليداتكم جميعا يا المغاربة الأعزاز. تبارك الله عليكم، أحبكم جميعا. أهم سنة وأحلى سنة وأعذب سنة وأجمل سنة دازت علينا كمغاربة، كبار صغار جميع الأجيال، وحدتنا فرحة وحدة هو الفوز ديال أسود الأطلس ووصولهم إلى نصف نهائي في كأس العالم بقطر. شفنا اللمة ديال المغاربة، شفنا شحال حنا زوينين، شحال حنا رائعين، شحال حنا مي كنبغي نوصلوا راه كنخدموا كنسعوا وكنوصلوا. خدينا دروس كبيره في هذه السنه، دروس اخلاقيه، دروس دينيه، دروس في المثابره، دروس في الحلم ودروس في الامل. يا ربي يا ربي يا ربي من كل قلبي الله يدومها فرحه علينا، الله يخلينا دائما تخلي داك اللمه وداك الفرح وداك التآزر اللي حسينا به احنا كشعب، كم هو جميل ونحن نستمع الى النشيد الوطني في قطر وهو يوحد مغاربه العالم، الاكثر من ذلك وحد حتى العرب. كم انت عظيم ايها المغربي، كم انت عظيم ايها يا هذا البلد. شنقول لك المغاربه زوينين والله والله والله، يستحق كل شيء جميل. الله يشافي سيدنا والله يخلينا دائما، لان هكا فيها القوه ديالنا، ولا بقينا هكا وكنا قوه راه حتى حاجه ما تهرسنا. وديما مغرب وديما مغرب وديما مغرب، والصحراء المغربيه غتبقى دائما مغربيه، ابا من ابا وكريما من كريه. سنه سعيده من القلب.